ربي يستر. امين، شكرا. الله ينورك. فيه la piste هذه، هذيك الطوموبيل اللي شفتهم درك يدزوا فيها. انا في station. ما باليش واش كاين، نشوفهم شي واش راح يديروا واش ما يديروش، ونحاولوا ترى نخرجوا لها. والله السنة نخرجوا لها direct. السلام عليكم. السلام عليكم. واش عمي لاباس؟ لاباس. هذا طاح لك ال bouchon. واش بها؟ ها؟ وانت اللي رقدتها ولا رقدت وحدها؟ رقدتها ورحت القهوة ورجعت. نعم؟ سمعت رقدت عادي. عادي. ما عادش تنور. وجيت نور. معليش نشوف. تفضل. يزيد فضلك. بسم الله. ماشية 231,000. نعم؟ عرفتني. زيد عاود اضرب تشوف نسمع مليح. ديما راه يضرب ما تنوضش. روح نوض نوض نوض. حنا دوك راه في station تاع الاخضريه. روح نوض. بارك بارك بارك. ما درت لكم حتى مشكل مع الطريق، ديراطات هك لقطة والو والو. علامة لا. نجربو نبومبيو ترى المازوت. عاود نوض ترى. نوض شوف. نوض. هي فيها المازوت. نوض. هي فيها المازوت. هات شو تورنيفيس هات. شحال وحده تاع l'injection. واش كان agent؟ لاباس. لاباس العون الامن. نهربوا لكم من هنا من الطريق ولا مليح انا؟ معليش اذا ماشي مطولة معليش. دوك نشوفوا شوية باش ما رحنا نطولوا دوك نبعدوها شوية. اي اي باينة ربي يبارك، ماهيش ممسوسه قبل، ماهيش مخنشين فيها بزاف. لا هذا ال retour يرجع اسمه المازوت كي fusible تاعها والبومبا تاع l'essence راه تمد غير l'essence. لا تمد ما عندهاش بومبا دي وصحيح تمد في المازوت. لا لو قال لك ركدناها لاباس عليها. قالوا تكتب لي واش تكتب؟ voilà كي قلت لك تكتب لي درك هذيك كتبتها كتبتها هذيك. تحط المفتاح درك تكتب لي في الطابلو درك ولا قبل؟ كي حطيت المفتاح اليوم غتشوف واش تكتب؟ واش تكتب لي؟ Antivol électronique. اصبر اصبر اصبر. هذا ما يخدمش؟ يخدم. احكي لي شوي. عطيني شي الريفيس هذاك من هنا. عبي سكوتش المفتاح هذا. بصح السلطان هادشي راه صور. ها خلي هذاك تاع ال bouton. تركزوا على السنين هذوك باش ما واحدة اللي شوية ولا حاجة بعد المشكل منها. هذيك la puce تاعها يا رب ال double تاعها ما عندكش، ماشي عندك. بربي تنوض تشوف. تنوض درك تفصل. نوض ولا ما تنوضش؟ نوض نوض. نوض ولا ما تنوضش؟ ها؟ قولها. نوض. هيا قول. بسم الله. بسم الله ربي. الله اكبر. الله يعطيك الصحة. العب ها شوف. الله ربي يستركم ان شاء الله. يا خويا واش راح نقول لكم، هيا قدم لنا كلمة للجماعة اللي راهم. ربي يسترك. امين شكرا. الله ينورك. السلام عليكم. هاي شوف احنا قلت يدزوا فيها من بعيد، هو المشكل تاعهم كاين في المفتاح. اسمح لي دقيقة برك. ايه انا سمع عادة اول خطره نطيح مشكل électronique في l'autoroute ولا في الطريق. شفت مشكلة المازوت، ومن بعد باه رحنا شفنا من قدام، قال لك هو عندي، قال لك كي لوحت المفتاح خرج لي problème antivol. هاني فتحنا المفتاح. على كل حال واش درت له انايا، المفتاح فيه circuit هذا وفيه la puce هذيا وفيه circuit هذا. انا عملت كليكيت عليهم شوي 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 هكا، على الاقل باش ما تكون وحده مديسوديا تعاود تسودا تعاود تلصق في بلاصتها. المهم سهل ربي ان شاء الله وراح يروح. شحال بعيد على الدار منا؟ 150 كيلو. سمطينا ما على حسب الهضرة تاعك. هيا قلت ليتلي. هاي ناظر. OK. قدمها هيك شوية برك وعاود نوض تنوض. ما نرقدوش من قسنطينه. اصبر. ما نرقدوهاش. تقدر ترقدهاش. توكل على ربي. ها كمانتك. عايشك. هاي. السلام عليكم.